بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الدرس الجديد، اللي هو عبارة عن واحد الفيست، بليزر. يعني فيست طايور بالمونش طايور ديالها، بالكول طايور الى اخره، بلي بانس ديالها اللي عندنا هنايا في الكتاب كيف ما كتشوفوا. هاد الطاي هذا طاي 42. هنا كتشوفوا بان عندي دوفون، هذا النص ديالها اللي عندنا هنايا، عندنا لا بانس، وعندنا هنايا لو دو بلا بانس ديالو هنايا في ليبول. هذا المونش طايور، عندنا غير لا بارتي الفوقانيه ديال المونش طايور، ما عندناش لا بارتي التحتانيه لان ما غاديش نحتاجو، غنحتاجو غير هذا. وعندنا طبيعه الحال الكول طايور و لا بارمونتور ديالها. هادو كما قلت طاي 42. يعني اللي بغى هاد سميتو طاي 42 يتراسل معنا ونصيفطوه ليه كالعاده، ويتيليشارجي وامبريمي ويجمعهم، وغادي يحصل عليه بهذه الطريقه هذه ويبقى يخدم به دائما، يعني بكل سهوله. انا ما هنا في هاد الدروس هذه ما غاديش نعطيك يعني داكشي كيفاش تفصل وسميتو، لان كاين بعض المشاكل الانسان يعني ما عندوش في استطاعتوش يعني باش يستوعب الدروس كامله. وهذا انا كنحاول ان شاء الله نسهل الامور، يعني بما ان الامور كلها دابا ولات موفره عند الجميع وسميتو، علاش اللي ما يكونش مثلا هاد الباتروناج متوفر عند الاخوه كاملين اللي كيعرف ولا اللي ما كيعرفش. هذه فكره ديالي انايا، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تنال الاعجاب ديالكم. انا غادي نقطع هاد سميتو الباتروناج ديالي، غير هو ما غاديش نقطع هاد لابارتي هادي، هاد لابارتي هادي ديال الظهر ما نقطعهاش لان غادي نحتاجها مع الكم ديالي. غنقطع هاد لابارتي هادي اللي عندنا هنايا مونش، عندنا هنا عفوا لودو سون كوتور هنايا، وعندنا هادو بطبيعه الحال غادي يجيو هنايا. بقات لينا هاد لابارتي هادي غادي نقطع فيها لا بارمونتور ديال دوفون، هي هادي لان غادي نحتاج فيها لا بارمونتور بالنسبه للكول طايور، وغادي نقطع الكول من بعد ان شاء الله. اذا غادي نتلاقاو من بعد ما نقطع ان شاء الله هاد الكورساج، هاد الباتروناج ديالي. هنا من بعد ما قطعت يعني الباتروناج ديالي، غادي نجي للجهه اللي قلت لكم غادي نحتاجها من بعد، اللي هي المونش، وعندنا لا بارتي ديال لودو. غادي نجي نحاول نديرها في لا بارتي، لان نخلي هاد البلاصه اللي التول فيها عندي هنا مجموع، غادي نخليها، غادي نقدر نحتاجها يعني باش ما نضيعش التوب. غادي نجي هنا غادي نوضع لا بارتي ديال الظهر بهاد الطريقه هذه، وغادي نجي لا مونش ديالها. هنا لا مونش كيف ما كتشوفوا هنا كيوقف لي هنايا. ما تنسوش بان هاد لي باتروناج هادو راه ديجا عندهم 1 سنتيمتر دو كوتور، كاين عندهم ديجا في يعني في الباتروناج. مونش غادي نحيد ليه 1 سنتيمتر، غادي نخلي سون كوتور باش هنايا يجيني فيني. يعني هنا غادي نجي هاد لابارتي هادي كيما كتشوفوا، هادي اللي كاينه هنايا غادي نحطها هنا. كيفاش غادي نلقاها؟ غادي نجي للميليو ديال المونش، وغادي نحاول مثلا نجمعو بحال هكا بهاد الطريقه حتى فيما غادي نلقى النقطه ديالي ديال الالتقاء. غادي نوضع مثلا شي ابره اولا شي حاجه بهاد الطريقه هذه، ونحاول نبعد هنايا
تقريبا واحد 3 سنتيمتر، 3 ولا 4 سنتيمتر. يعني هاد المسافه هذه اللي عندي علاش كتنفعني، غتنفعني هنايا غير مثلا الا بغيت ندير مثلا هنا شويه اتساع، يعني بهاد الطريقه هذه. الا جيت هنا مثلا هاد الخط هذا ودرت بحال هكا، يعني كبرت هنايا، غادي يعطيني شويه اتساع هنا في الكم، وتعطيني واحد شويه اتساع هنا في هاد لابارتي هذه ديال المونش من الفوق، ديال تيت دو مونش. غادي ندير تقريبا 3 سنتيمتر. فوالا ندير 3 سنتيمتر. غادي نحاول نطراسي المونج ديالي بهاد الطريقه هذه. وغادي نحسب من الميليو ديال المونش حتى لهنا 16 سنتيمتر. قلنا 16 سنتيمتر، غتجينا هنايا. فوالا ديجا طراسيتها هنايا كما كتشوفوا عندي هنا في الكول، عفوا في المونش كتلقاو هنايا انا ديجا طراسيت 16 سنتيمتر. اوكي، هنا غادي نحاول ندير الطول ديال المونش. الطول ديال المونش عندي هنا هو هذا. فوالا من بعد كنجيب هاد المسطره ونحاول نجمعها مع الجهه ديال الظهر. كتهضر؟ مم. كتهضر؟ لا. شوف هذا شوف. انا كنحاول ندير واحد الخط ديالي اللي كيكون مستقيم حتى لهنايا. هنا المسافه اللي غتكون عندي من هنا من هاد الجهه، يعني الاخر لافيست حتى لهنا غتكون عندي تقريبا واحد 55 سنتيمتر.
هنا كنشوفوا بان الموديل ديالنا كمل، جانا بهذه الطريقه هذه. ليبول، هنا عندنا الخلف، وهنا عندنا لابارتي ديال المونش هي هادي. الطرف الثاني بهذه الطريقة. كنتمنى الفكرة تكون عجبتكم والموديل عجبكم. نخليكم إلى حلقة مقبلة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.